السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده. مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد البسيطيله ديال الحوت، بغيت نحضرها وقلت نشاركها معكم. اللي غنحتاجو فيها عندي هنايا الفيرميسيل اللي درتها في المطايب وقطعتها. عندي هنايا شويه ديال الحوت الابيض. هذا الكراب نقيته، راكم كتعرفوا الكراب اللي هو السرطان، نقيته. عندي هنايا لي شامبينيون نوار، حتى هما درتهم في المطيب وقطعتهم من بعد ما تصفر. عندي هنايا شويه ديال الكروفيت، هنا عندي بوزروك حتى هو ديجا تنقى والبن والبال كيكون فيه الحجر. عندي هنايا قزبره ومعدنوس. هنا عندي لي شامبينيون البيضين. هنا عندي واحد شويه ديال الكروفيت اللي عزلته باش غادي نزين. عندي الثومه، عندي الهريسه، عندي العصير ديال الحامض. هنا عندي الزبده والزيت دايبين، وهنا شويه ديال القامه كما كتعرفوا، القامه ديال الحوت، التحميره، الكمون، شويه الابزار، شويه ديال الخرقوم بلدي، شويه ديال السكينجبير. وهنايا عندي الورقه. وهنا خديت صلصه الصوجا. بقاو معايا البنات باش غادي نشوفوا الطريقه. اول حاجه غادي ناخذ هاد القامه، غنضيفوا عليها الربيع، غنصوبوا ديك لا ماريناد اللي غادي نبقاو نخدموا بها. غادي نضيفوا على الربيع، عندي هنا تقريبا واحد زليفه صغيره ديال الربيع. غادي نضيف عليها الثومه. هادشي اللي غادي نخلط دابا هو اللي غادي نبقى نشحر به. هنا عندي العصير ديال الحامض، غادي ناخذ واحد شويه ديال الهريسه على حسب الذوق كتبقى الهريسه. وبالنسبه للملح ما تزيدوش بزاف ديال الملح البنات حتى طيبوا وتذوقوا، بقاو تضيفوا غير شويه شويه. غادي نخلط كاع هاد التوابل هي اللي غادي نخلطها. وفاش غادي نبدا نشحر، غنبدا نشحر بها. غنجيب واحد شويه ديال الماء، شويه باش غادي نخلط هاد التوابل. باش غادي نبدا نشحر غتجيني ساهله القضيه. عندي هنايا الثومه، عندي الربيع، عندي جميع التوابل كما قلت لكم، تحميره، سكينجبير، الابزار، شويه الهريسه، العسل ديال الحامض. العسل ديال الحامض راه من بعد ما تذوقوه غادي تشوفوا نتوما والذوق ديالكم. كاين اللي كيبغي الحموضه، كاين اللي ما كيبغيهاش، وكما كتعرفوا راه البسطيله كتماشى مع المذاق ديال الحامض. هنا غندير انا واحد شويه ديال الملحه، ما غاديش نكتر حتى من بعد نذوق. غندير واحد شويه ديال الملحه باش غادي نشحر فقط حتى من بعد وغادي نذوق. حيت تقريبا الحوت هنا مالح، عندي بوزروك مالح، هنايا الكروفيت كذلك، هنا عندي الكراب حتى هو كيكون مالح. المهم درت واحد شويه ديال الملحه، ما بغيتش نكتر حتى نذوق. دابا غادي ناخذ واحد المقله وغندير فيها الزيت والزبده باش غادي نبدا نشحر، وغنوضعها فوق البوطه. غادي ناخذ هاد الزبده والزيت اللي ذوبت هما باش غنشحر، وغنديهم فوق البوطه وهانتوما معايا. ودابا البنات كيف ما كتشوفوا جبت المقله اللي درنا فيها الزبده والزيت، غادي نضيف عليها واحد شويه ديال ديك لا ماريناد اللي وجدنا. هذه راه فيها كلشي. وغنجيبوا الكروفيت وغنوضعوه فيه.
ما نخليوش بزاف، غير واحد 2 دقائق حتى ل 3 دقائق يبدا يتشحر ونطفيو عليه. كيف ما كتعرفوا الكروفيت ما كيبغيش يطيب بزاف، غير يتشحر وتحيدوه، متخليوش حتى يتساح. نستمروا بحال هكا نحركوه، وما نعاودش لكم البنات على واحد الرويحه كتطلع منه غزاله صراحه. صافي دابا غادي نطفيو عليه. كيف ما قلت لكم راه ما غنخليوش بزاف، غير واحد شويه. كيف ما كتشوفوا راه شرب ديك المريقه ديالو، هذاك لاصوص ديالو راه بدا كيشربو. صافي غادي نطفيو عليه دابا. واهم حاجه هي انكم تخليو الكروفيت ناشف، يكون ديجا تسخر مزيان باش ما يبقاش فيه الماء وما يقطعش لكم الورقه. صافي دابا انا طفيت عليه. صافي دابا غادي ناخذوا هاد الكروفيت اللي شحرنا، غادي نوضعوه هنا وغنبداو اي حاجه وجدناها نوضعوها تما. وبنفس الطريقه دابا غادي ندوزو باش غادي نشحروا هاد البزروق. غادي ناخذ واحد المعالقه ديال الزبده والزيت، ماشي مشكل نغسلوا المقله كان فيها غير بزروق. غادي نذكروا عليه دابا واحد شويه من الماريناد اللي وجدنا فيها دقانه كامله، على واحد المعالقه ونخليوه يتشحر بنفس الطريقه. غادي نخليوه حتى يشرب ديك الميها ديالو، ما نخليوش فيه الماء، نخليوه يتشحر مزيان حتى يشرب ديك الميها. ضروري ما نخليوش فيه الماء. كيف ما سبق ليا وقلت لكم الا بقى فيه الماء راه كيفزق الورقه وكتقطع لينا وما كتجيش البسطيله من الداخل هذيك، كتجي كامله ميته.
غادي نخليوه يتشحر مزيان ونرجع معكم البنات. غنضيفوا ليه هنايا واحد شويه ديال صوص السوجه. كيف ما كتشوفوا راه بدا كيشرب، بدا كينشف داك الماء ديالو، ونخليوه ينشف مزيان ونحيدوه من فوق البوط. ودابا كيف ما كتشوفوا البنات راه الرز ديالنا راه نشف، ما بقاش فيه الماء. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ناخذوه باش نضيفوه على كروفيت اللي طيبنا. ودابا كيف ما كتشوفوا نضيف بوزروك هذاك الكروفيت اللي طاب. وغندوز دابا باش غندير لي قامه لي شامبينيون كحلين وحتى لي شامبينيون الاخرى البيضاء، غندير لهم حتى ما واحد شويه ديال لي قامه وغادي نشحرهم. وفي نفس المقله غادي ناخذ هاد لي شامبينيون البيضين نضيف عليهم واحد شويه ديال لي قامه. ملي كتخلطوا لي قامه بحال هكا البنات كتجيكم ساهله، كتبقاوش كل مره خاصكم تبقاو تضيفوا لي قامه وتسدوا وتردوا. صافي كتخلطوها بحال هكا كتجيكم ساهله. صافي غنديوهم نجيبوهم في هاد لي قامه باش يتبننوا وصافي. غنضيف لهم واحد شويه من العسل الحامض، نحط لهم واحد شويه ديال العسل ديال الحامض الياسر. نحط البوطه كيبان لي جهزات. غادي نخليهم ينشفوهم حتى ما يبقاش فيهم الماء. بهاد الطريقه كتخليهم ينشفوا كيبقاو مشميين. كيف ما كتعرفوا راه كيكونوا بالماء. ويمكن لكم تبدلوهم حتى بلي شامبينيون الاخرين اللي كيكونوا طبيعيين، ماشي هادو اللي كيكونوا معلبين. انا درت غير المعلب. يمكن لكم ديروا الفطر اللي كيكون طري. انا درت غير هذا المعلب. صافي حتى هو راه نشف. غادي نضيفو على الحوت ديالنا. غنضيفو دابا لي شامبينيون اللي تشحروا. وبنفس الطريقه غادي ندوزو باش غنشحروا الكحلين. غادي نخلطوا فيه هاد القامه ونضيفوه عليهم، نضيفوه على الفوت الاخر. غنضيف دابا هاد لي شامبينيون اللي درنا لهم حتى هما القامه. وكيف ما كتشوفوا البنات هنا راني شحرت كلشي الحوت ديالي. غادي ندوز باش غادي نخلطهم مع بعضياتهم.
وهنا كيف ما قلت لكم هنا عندي الكراب، وراه صعيب باش كتنقيه، ماشي ساهل، ولكن فيه واحد البنه خطيره. غنضيف هاد الكراب وما غنضيفوش كامل، غنضيف غير النص ديالو، غنضيف النص وغنخلي النص باش غنديرو من الفوق باش يبقى عاطي ديك المده ديالو. ما نعاودش لكم البنات على واحد الريحه طالعه من هنا غزاله في الصراحه، واحد الريحه كتحمق. صافي دابا خلطناهم. مازال ليا الفيرميسيل ما درتش ليها الاقامه، غندير فيها واحد شويه ديال هاد لا مارينا اللي بقات، نخليوهاش تضيع، نديروها في الفيرميسيل ونخلطوها باش تاخد اللوين حتى هي. ودابا من بعد ما خلطت الفيرميسيل غنحيد واحد شويه اللي غنزين به من الفوق، نحطو هنا وغنزيد نخلط هاد الفيرميسيل مع الحوت. عاد من بعد غادي نذوق ونشوف الا خاص الحار ولا الحامض، غادي نضيف. دابا خلطتهم، عاد من بعد غادي نذوق الا كان خاص شويه ديال الهريسه اولا الحامض غادي نضيفو وغنبدا نعمر. ودابا البنات غندوزو باش غادي نعمروها. غادي ندهنو الطاوه بالزيت والزبده، الجوانب غادي ناخذ واحد الوريقه نفرشوه باللمه وغندوزو باش نديرو الورقه بالجناب. غير الجوانب البنات بحال هكا. غنزيد واحد الوريقه هنا الوسط، وكذلك غندهنوهم بالزبده والزيت.
بالاخص هاد الجوانب هذا. صافي دابا غندوزو باش نعمروها. ودابا غنزيد على داك الحوت اللي كنت نقصت، هاد شويه ديال الكراب اللي كنت نقصت غنزيدو من الفوق. وهنا عندي واحد شويه ديال الفرماج احمر كيف ما شفتوا محكوك، غادي نزيدو هنا باش غادي يعطيني البنه اكثر. ودابا غناخذ واحد الوريقه اخرى غنغطي بها من الفوق وغندوز باش غنزينها من الفوق. دابا غنرطب واحد الوريقه من هنا وغندهنها مزيان بالزبده والزيت باش ديك الورقه طيب حتى من الداخل متبقاش خضره. عندنا الورقه مزيان بحال هكا. وغنجمعوها على هذا الشكل. غنبداو نجمعو هاد الجوانب. ندهنوها باش طيب لينا هاد الورقه، ندهنوها مزيان وكنجمعوها بحال هكا باش كتعطينا داك الشكل زوين. نجمعوها بحال هكا من جميع الجوانب. بنفس الطريقه نجمعوا الجانب الاخر.
وغنديروا الفران يكون ديجا بدا كيسخن. ودابا كيف ما كتشوفوا البنات ها هي واجده. دابا غندهنها من الفوق بواحد شويه ديال الزبده والزيت باش تجيني محمره كيف ما كتعرفوا. وغندوز دابا باش غندخلها للفران طيب واحد شويه، وغادي نزوقها بشويه ديال الفرماج حمار وشويه ديال الكروفيت اللي سلقته قبل هذا، وواحد شويه ديال الفيرميسيل كنت نقصته من الداخل. بقاو معايا البنات طيب ونرجع معكم.